السلام عليكم، كي دايرين المتتبعين والمتتبعات ديالنا؟ كي دايرين مع الصحه؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال ويصيبكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. ومرحبا بكم في القناه ديالي، راه قناه ديالكم من فضلكم وفضل الله ان شاء الله. راه غادي القناه ديالي تزيد القدام. بغيت غير نقول لكم البنات واحد الكلمه، وسمحوا لي بزاف تنعتذر عليها بزاف بزاف بزاف. واش البنات، انا بالنسبه لي زابوني تيطلعوا عندي وتيهبطوا، بغيت نعرف واش الناس اللي تيتشاركوا معايا هما اللي تيخرجوا ولا شي مشكل عندي انا في القناه ديالي. راه ما فهمتش، راه تنضرب عليها تنبقى معذبه حتى تيطلعوا يبداو يطلعوا لي زابوني ديال لي زابوني في القناه ديالي، وانا تنخدم وانا تنتشارك مع الناس وانا هذا، ومن الصباح تنصيب لي زابوني كلهم تيخرجوا ب10، تيخرجوا بكل مره بشحال تيخرجوا. بغيت غير نعرف الاخوات اللي قبل مني والله يرحم الوالدين وعندهم القنوات قبل مني فيها والقناه ديالهم الحمد لله الحمد لله راه طالعين، وكاين بعض الاخوات اللي القناه ديالهم راه متفاعله. الا كان ممكن يقولوا لي اشنو كاين زعما في هذا الشيء هذا، ولا شي ولا الناس اللي تيتشاركوا معايا تيعقبوا يخرجوا ولا ما فهمتش. انا ما فهمتش حتى تنقول صافي الله يزابوني طلعوا والقناه حتى تبغي يوصل لواحد الوقت اللي هو زوين وتيهبطوا عاوتاني. ما فهمتش البنات، وسمحوا لي بزاف بزاف على هاد الكلام اللي قلت لكم. دابا البنات غنديروا واحد اللحيمه اللي هي تتكون في الكوكوط محمره، تيقولوا لي اللحم المحمر. تديروا عكوزتي مسكينه الله يعطيها صحيحتها ويشافيها، تديروا لنا في العيد ملي تيكون اللحم كثير، راكم عارفين العيد تيكون اللحم بزاف وتيكون هذا، تديروا لينا بزاف تتقول لك المحمر. دابا البنات غندير انا على القياس ديالي داكشي اللي قادر عليه، كما تيقول كل واحد تيقدر القدرات ديالو شنو اللي بغا يدير، شويه بزاف تيبقى على حساب كل واحد واشنو تيدير. دابا البنات غنبقاو مع المقادير ان شاء الله وطريقه التحضير. انا تندير المقادير في الكوكوط وانا تنقول لكم شنو كاين. بسم الله على بركه الله. وسمحوا لي البنات بزاف، القناه ديالي راه ديالكم. دابا نجيبوا البنات هاد الطنجره هذه او كوكوط، هنا نص كيلو ديال اللحم ديال الماعز، اولا ديال اللي بغيتو ديروها بالبقر ديال الماعز ديال الحوليب، المهم اللحم ديال الغلمي اي لحم كان عندك ديروها به. دابا البنات عندي هنا واحد الطريف ديال الحامض المصير، عندي هنا الثومه. نبداو مع المقادير وطريقه التحضير. بسم الله. الحامض المصير، الثومه اللي درنا ديروا البنات. هاد اللحم هذا البنات راه القزبر اليابس تنديروا فيه بزاف، هو هذا عندنا نديروا 2 معالق ديال القزبر اليابس. شفتوا معالق غير صغار، انا درت غير بهاد المعالق اللي تيكونوا عندي اللي عندي في القرعه ديال العطريه باش درت، اولا ديري بالمعلقه الاخرى الصغيره نيت بحال ندير بنات هنا هذا الخرقوم حتى هو 2 معالق صغار، غير المعلقات صغارين. نوريكم المعلقه اللي تنعبر بها دابا القياس ديال هذا، راه هو هادي دوك 2 معالق، راه هي هاد المعلقه هادي، ديك المعلقه الصغيره ديال القرعه ديال العطريه هي هاد المعلقه هادي، بحال درنا بهاد المعلقه. دابا نديروا البزار نص ديال هاد المعلقه، هي معلقه واحده من هذه. بديت تنعبر، بديت تندير في المقادير وانا ما بسم الله. نديروا سكينجبير معلقه، ونذكروا شويه د الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم احفظها نعمه، اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال. نديروا شويه د الملح البنات، ها هي درت واحد الطريف د الحامض مصير. نديروا هاد البصله اللي هي مشلضه، بصله وحده مشلضه عندنا هنايا. الطريقه راه تدير لنا عكوزتي تجي زوينه المحمر. نديروا شويه ديال الزيت على حساب قليل من الزيت. خلطوا البنات هاد المكونات كاملين اللي عندنا في الكوكوط هنايا، ها هي خلطوا مزيان تينسجم هاد العطريه مع اللحم ويشربوا هاد العطريه بزاف. ما عنديش الربيع البنات، قزبر والمعدنوس ما عنديهمش. هاد التوابل اللي درت وانتم تشوفوا الطريقه ان شاء الله. اللي دابا غنشعل عليه البوطه ونخليه يبقى يتحمر بشويه. راه بالنسبه لهذا كاين اللي تيديروها في الطنجره الكامله ولا شي حاجه، انا دابا درته في الكوكوط عاد زربانه شويه، غنسد عليه واحد شويه عاد نخليه يبقى يتحمر. عاد هو تتخليه انت تتسدي عليه هو تيبقى انت تتخليه تيطيب وهو تيتحمر هو تيتحمر حتى تيولي تيقول لك المحمر. صافي البنات غنشعل عليه دابا البوطه ونخليه حتى يتقلى مزيان. ديك البصيله تبدا تطلق الماء وهو تيتحمر فيها، وعاد نسقيه بشويه ديال الماء ونسد عليه الكوكوط. اولا الا درتيه في الطنجره عمري عليه شويه د الماء وسدي عليه وهو تيبقى يطيب وهو
هو تينشف حتى تيولي محمر، تتبقى غير الزيت فاش تيبقى هاد اللحم هذا. دابا غنسدو الكوكوط ديالنا ان شاء الله. بعد ما حطينا الكوكوط فوق البوطه البنات نتكلم معكم شويه. هو الا بغيتو ديروه فوق هاد المحمر راه تيدار فوق الفخر والكاميله وتتنساه حتى تتصيبيه تيولي كي العقيق، تيولي حمر، تيولي كما تيقول مجمر. دابا انا درتو على البوطه مع زربانه شويه على حساب الغدا وداك الشيء، درتو نقص عليه البوطه ونخليه يطيب على خاطر، عاد نسد عليه شويه د الكوكوط، ولكن نخليه حتى يتقلى ونوريكم كيفاش تقلى والبصيله كيفاش لقات ان شاء الله الماء. بالنسبه للمبتدئات واللي عاد تيتعلموا، الحمد لله راه كاينين اللي تيعرفوا يديروا تبارك الله بزاف د الحوايج، وكاينين حنا شي تيعلم شي. بالنسبه للمبتدئات راه تعلموا مني الا شفتوا الطريقه، والطريقه راه كلشي الوصفات ديالي تنديرهم وتيصدقوا 100%. والوصفه اللي ما عجباتنيش وما عجباتش وليدات ديالي وما عجباتنيش انا في داري راه ما تنحطهاش في القناه تاع البنات، وما تنديرهاش ما تنحطهاش في لاشين ديالي كاع. يعني الا ما عجباتنيش انا راه ما تعجبش المشاهدين ديالي، ومع الا ما كانش تحت حسن الظن ديالي انا وديال وليداتي راه المشاهدين ديالي ما تعجبهمش. ونتمنى ان شاء الله الوصفات ديالي كلهم اللي جربهم راهم تينجحوا 100%، وتنتمنى نفيدكم كثر وكثر وكثر. وما تنساوش الاشتراك في القناه وتبارطاجيو القناه ديالي مع العائله والاصدقاء. وسمحوا لي ما نطولش عليكم الفيديو. دابا نخليو حتى تقلى الكوكوط ان شاء الله ونرجعوا باش نشوف معكم. هي البنات هاد اللحيمه هي فين تتقلى دابا غنعمر عليها شويه ديال الماء، الجهد اللي عاد طيب فيه وتتحمر باش طيب فيه وتحمر فيه ان شاء الله. تبقى غير المريقه عندنا خاتره، ونرافقها بواحد صالاد لان درت لي بطاط تسلق. ندير واحد صالاد سخونه ديال لي بات باش نرافق هاد اللحيمه ان شاء الله يا ربي ان شاء الله باذن الله. البنات هاد الوصفه هادي راه تيدار فيها الزعفران شعره، انا ما عنديش زعفران شعره، ندير غير الضامه ديالو هادي. ها هي نديرها في الماء اللي انا غادي نسقي به ان شاء الله هذيك اللحيمه. حتى الزعفران تنديروه في الماء حتى يطلق ملي كنبغيو نسقيو. دابا حنا غنديرو غير الضامه اللي عندنا ديال الزعفران، ما عنديش انا الزعفران. دابا هو هذا شفتوا انا درتو في هذا الماء، جهد نص لتر ديال الماء. غنسقي دابا مزيان هاد هو دابا يطلق ان شاء الله حتى هو في اللحيمه. وغنسد عليه نار مهيله ونخليه يطيب على خاطرو. الا كنتو زربانين سدوا الكوكوط، ما كنتوش ديروا غير الفويخر هذا مجيمر وخليوه يطيب على خاطرو. هذا تنديروه في العيد الكبير بزاف هذا اللحم محمر. بعد ما شعلنا على الكوكوط صافي خليناه طيب، غنساو الكوكوط دابا طيب وندوزو باش نحضروا لي باط اللي غنديروها سالاد سخونه. غنحضرها معكم حتى هي ان شاء الله. عندنا هنا نص كيلو ديال لي باط اللي درتها تسلق، ها هي فراشات درتها تسلق بشويه ديال الزيت وبشويه ديال الملح ان شاء الله. تسلق بشويه الزيت وشويه الملحه وندوز نحضر معكم شويه غادي نصوطي بها لي باط ان شاء الله باذن الله. البنات بعد ما درنا الكوكوط، بعد نعتذر على الكوكوط، درنا لي باط تسلق. دابا غندوزو باش غنصوطي لي باط ان شاء الله. لي باط ديالي راه هو هاد المقادير هادو باش غنصوطيها راه تجي غزاله. راكم عارفين دابا البارد وهذا ضروري خصنا شي حاجه اللي سخونه. عندنا حبه ديال البصله مفرومه هي مشلطه، وعندنا حبه ديال الفلفله الخضراء والفلفله الحمراء وجوج فرماجات. عندنا هنا راس ديال المعلقه د البزار وراس ديال المعلقه ديال هذا اليازير والزعتر. اليازير والزعتر معلقه وحده صغار ونص ديال المعلقه د البزار والملحه على حساب الخليط. غنديروا هاد المقادير البنات هما باش غنصوتي ديك لي باط اللي انا سلقت. دابا الملحه على حساب القياس تبقى على حساب كل واحد. نديروا شويه، نديروا القليل من الزيت. نديروا البنات هاد الشيء ديالنا نخلطوه مع بعضياتو، نديروا نقصوا ليه البوطه ونخليوه حتى يتشحر مزيان. عاد نزيدوا عليه لي باط نصوطيوها. منين نديروا شويه ديال المعدنوس صافي. هادشي البنات غنشعل عليه البوطه دابا ونخليه حتى يتقلى ان شاء الله. هي البنات هاد الفلفله والبصله اللي درتها هنا باش نصوطي بها لي باط تشحرات. ما تخليوهاش تطيب بزاف، تبقى شويه باش يبقى فيها داك المذاق زوين. دابا البنات غنزيد عليها لي باط باش نصوطيها ان شاء الله. ديال هاد لي باط اللي عندي
نحركو حتى ينسجموا هاد المقادير اللي عندنا مع هاد لي باط هادي. دابا البنات زدنا واحد المعلقه جهد، معلقه ديال المعدنوس. ديروا غير المعدنوس، ما ديروش القزبر، غير المعدنوس باش تصوطيو. ونحركو مزيان حتى تشرب هاد التوابل هادي لي باط، ونخليوها ان شاء الله تطيب باللحم ديالنا، ونقدموها مع السلطه سخونه مع اللحمه ان شاء الله اللي عندنا. نتمنى الوصفات ديالي اليوم كلهم يعجبوكم. هاد لي باط البنات راه تجي زوينه مصوتيه، راه تجي غزاله تتحمق. بالنسبه للاطفال راه عزيز عليهم هادشي د المعجنات بزاف، يحماقوا على هادشي هما ياكلوا يصيبوا ياكلوا يوميا. صافي نطفيو عليها دابا. منين صوطات مزيان غنطفيو عليها ونخليوها طيطه باللحم ان شاء الله، ونرجع نوريكم الشكل النهائي ديال لي باط مع اللحم. اللي كاين اللحم معنا نوريكم الطريقه كيفاش غنحمروا ان شاء الله منين يطيب. البنات بعد ما طابت الكوكوط ديالنا شوفوا المحمر تتبقى تتشحر حتى تيبقى غير ديك الزيت، شفتوها ها تتبقى ديك الزيت وداك الليدام اللي طلق اللحم تيجي زوين وتيبدا يتحمر. هاد الطريقه البنات الا بغيتو ديروها راه ممكن تحتفظوا بها حتى في الثلاجه 3 ايام 4 ايام، بقاو غير ديروه كسلطه ولا شي حاجه وتحطوه. الا كان عندكم اللحم كثير ولا بالنسبه للعيد ولا شي حاجه يجيبوا بالصحه والسلامه وطول العمر لينا والمسلمين جميع امه محمد كامله يا ربي. دابا البنات غنخليه شويه يتحمر، يزيد يتحمر، ونقدموه في واحد الطبسي ان شاء الله الشكل النهائي ديالو. اول بنات المحمر ديالنا بعد ما طاب شفتو كي تيجي مدغمر وتيبقى فيه غير ديك الليدام ديالو. داك الليدام ديالو هو اللي تيحتفظ به. الا بغيتي تخليه واحد المده قلت لكم اللي هي في الثلاجه 3 ايام او 4 ايام ولا راه تيجي زوين. شوفوا كي تيبان لكم اللحيمه محمره، شفتوا تبارك الله تجي اللحم نيت محمر. هاد الطريقه عطاتها لي عكوزتي الله يعطيها صحيحتها ويطول لنا في عمرها ويطول في عمر ميمتي حتى هي ويعطيها صحيحتها وميمات المسلمين كاملين وعكايزات المسلمين كاملين. والبنات رافقتو بهاد لي باط هي اللي تجي غزاله. تنتمنى الوصفات ديالي كلهم يعجبوكم وكلهم تجربوهم. حتى هاد لي باط راه تجي زوينه وزوينه بزاف، وشويه شويه ديال الفريت للدراري حتى هو وصافي. المهم داكشي على قد الحال. وتنتمنى القناه ديالي تكون متواضعه والوصفات ديالي كلهم على قد الحال ان شاء الله يا ربي. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك بالقناه ويوصلكم كل جديد والى وصفه اخرى ان شاء الله. ونتمنى هذا الفيديو يصيبكم بخير وعلى خير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، وفرجه ممتعه.